Hello everyone، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على واحد اللعيبة اللي صراحة bizarre، يعني what the fuck. واحد اللعيبة اللي بنادم ولفها من الصغر، يعني طن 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 هو كيديرها، وهي النقيل. Bon، خليكم معايا. كما كتعرفوا بنادم كيطلع بالنقل، يعني من الابتدائي هو كينقل، الاعدادي كينقل، الثانوي كينقل، كيشد الباك بالنقيل. ودابا المشكلة الكبيرة اللي شفتها انا هو بنادم كينقل في la fac. عاودكم واحد ال plan، كانت جالسة حدايا واحد البنت، زيتو واحد المرة جالس كندوز طن طن، جالس كندوز هكا، شوية نسمع اللي حدايا قالت what the fuck، وانا نشوف هكا فيها الطن، لقيتها دايرة الدرة، وعمري شاب الدرة حتى ديك النهار. شنو علاش دارت الدرة؟ باش تنقل، باش تنقل. حبس حبس، ما ديرش dislike على هاد، حيتاش غنقول لك علاش هاد. واش اصاحبي بنادم كينقل في la fac؟ نقولوا نجيو نهضروا على واحد ال plan، نقولوا يعني انت كتنقل في كاين اللي كينقل في الباك، ما عرفت، كاين اللي كينقل في الباك حيتاش يعني الدري كيقرا علوم، ما فيه ما يحمق راسو مع علوم، وما فيه ما يقرا ال maths ال physique الطن. كيقول انني انا باغي ندير في la fac مثلا القانون، باغي ندير في la fac القانون او لا الجغرافيا او شي حاجة. هو داير العلوم صافي تحشات له فيه، بقى تما كيتبرطل، قال ارا نقل. نقولوا هذا ماشي مشكل، يعني نقل ما عرفتش غير حيتاش باغي ياخذ داك الباك، باش بداك الباك هذاك غادي يمشي يقرا به شي حاجة مزيانه، يعني غادي يقرا القانون او لا الجغرافيا او شي حاجة. ومن غيقرا تما يقرا مزيان. ولكن باش توصل la fac، يعني صافي وصلتي la fac اللي كتعطيك واحد المسيرة انك تقدر تخدم موراها ولا تكمل دراسات مع هذيك دراسات عليا، يعني انت وصلتي واحد ال niveau ديال انك واحد الانسان وليتي طالب، يعني ما وليتيش حتى تلميذ. عندكم كتعرفوا الفرق بين الطالب والتلميذ. التلميذ هو داك الدري اللي كيجلس وكيجلس كيربع يدو، والمعلم اللي كيقول له دير انت هادي، قرا هادي، قرا. اما الطالب راه ولا في واحد الدرجة انه هو كيطلب العلم، يعني هو كيمشي كيقلب طنطن. وليتي لديك الدرجة وكتنقل، what the fuck. Bon دابا قول لي غير علاش غتنقل، يعني علاش غتنقل، شنو هو السبب اللي خلاك انك تنقل؟ نقولوا في الباك قلتي باش تاخذ لك ديك الباك، ويعني وفي la fac علاش؟ باش تاخذ الاجازة. ها انت خديتيها بالنقيل، يعني فكر معايا مزيان، يعني ها انت خديتيها بالنقيل، فين غتمشي؟ بنادم راه طيب دماغه في القراية، ويعني وقرا مزيان وخدا الاجازة، يعني بواحد ال niveau انه عارف شنو خدا، يعني الا سولتيه بشي حاجة راه يقد يجاوبك، يعني bon خدا une bonne formation. وكيوصل وخا كتلقى مسكين ما لاقي خدمة، ما بحال كيتقاتل، ما دازش في ماستر، ما بلانات. وانت قول لي دابا اللي طلعتي خاوي شنو غادي اش غتستافد؟ قول لي. Bon message للدراري اللي طالعين يعني من ال bac la fac، يعني حاولوا ما امكن تعتمد على نفسك. جاتك فرصة في النقيل ما تنقلش، بقى لك عام كذا، حيت في الاول كيبقى عليك بنادم قرايه صعيبة، بنادم بربي لا نجحتي. ما ديهاش في الهضرة ديال الناس، حيتاش الناس الهدف ديالهم الوحيد هو انهم يطيحوك، يعني ما يشوفوك مزيان راه ما يحماقوا، يشوفك بنادم مزيان بربي تيحماق. فلهذا حاول ما امكن تعتمد على راسك، وحاول داكشي اللي كتقراه يعني حاول تعرفوه، ماشي تقراه تحفظوه، حاول تعرفوه، يعني باش مرة اخرى يسولك بنادم تعرف علاش. غدا غادي نحط فيديو على الخدمة، العيبات كي دير تخدم، الناس اللي بغاو يخدموا، وغادي نحتاجوا فيه هادشي اللي قلتوه هاد النهار. Okay baby. So كنتمنى منكم انكم كلكم طلعوا ما تنقلوش، فهمتي؟ حاول تعتمد على راسك بزاف، يعني حاول تعتمد على نفسك. الا نقلتي راك غتطلع zéro، والا طلعتي zéro غتبقى واحد الفوق. الا نقلتي راك غتطلع zéro، والا طلعتي zéro غتبقى واحد الفوق. Okay baby، allez ciao. ما في المدرسة لقينا غير بناس، خاصك ديبلوم باش تجيب salaire في الزنقة وديباني راسك، تعلم كي تعوم في المية بلا chambre à air وتقنع ناسك، ما تيجينيش نوم.